اهلا بيكم سنة تالتة اعدادي، ومعانا النهاردة خامس فيديو في فيديوهات ازاي نحل الخريطة في الامتحان. وفيديو النهاردة هنتكلم عن خريطة قارة افريقيا، وهنشوف وهنعرف مع بعض ايه هي الحاجات اللي مطلوبة مننا لو قارة افريقيا جات لي في الامتحان. اقول لك يلا بينا نجيب قارة افريقيا ونشوف ايه اللي مطلوب مننا بالظبط. واول حاجة لازم تعرفها المية اللي موجودة حوالين قارة افريقيا، يعني البحار والمحيطات. اقول لك لو جالي هنا كده فوق وقال لي ده ايه، اقول له ده البحر المتوسط، اما ده البحر الاحمر. طيب تحت هنا كده على ايدي اليمين تحت اقول له ده المحيط الهندي. طب على ايدك الشمال ده ايه، اقول له ده المحيط الاطلنطي. يبقى كده حوالين قارة افريقيا كم بحر وكم محيط؟ اقول له بحرين، البحر المتوسط والبحر الاحمر، وجوز محيطات المحيط الهندي والمحيط الاطلنطي. طيب ايه تاني عندك؟ اقول له عندنا خليجين، ده خليج عدن وده خليج اسمه خليج غينيا، وتحس ان هو والمحيط الاطلنطي واحد. المهم خليج غينيا ده مهم جدا جدا. يبقى عندك كم خليج؟ 2، عدن وغينيا. طيب عندك حاجة تانية؟ اقول لك ايوه، المضايق. عندنا ده مضيق باب المندب، وده مضيق جبل طارق، وكمان فيه مضيق جديد اول مرة ناخده هنا كده اسمه مضيق موزمبيق. موزمبيق ده مضيق بين ايه وايه؟ اقول له ده مضيق بين قارة افريقيا وجزيرة اسمها جزيرة مدغشقر تابعة لقارة افريقيا برضو. يبقى مضيق موزمبيق ده بين قارة افريقيا وجزيرة مدغشقر، وجزيرة مدغشقر دي مهمة جدا جدا برضو. طيب كده احنا عرفنا الجزر والمضايق والمية. عايزنا اعرف ايه تاني؟ اقول لك القارات. كم قارة حوالين قارة افريقيا؟ اقول له 2، اسيا واوروبا. دي اسيا ودي اوروبا. طيب بعد ما عرفنا المية والقارات والمضايق والخلجان وكل الكلام ده، عايزني اعرف ايه تاني؟ اقول لك عايزك تعرف دوائر العرض الرئيسية اللي موجودة عندي في قارة افريقيا. اقول له عندي 3 دوائر عرض رئيسية، واهم 3 دوائر عرض اصلا دي دائرة الاستواء، وده مدار السرطان، واللي تحت ده مدار الجدي. يبقى اهم 3 دوائر عرض رئيسية بيعدوا عندك في قارة افريقيا دائرة الاستواء ومدار السرطان وكمان مدار الجدي. ومش كده وبس، ده كمان خط الطول الرئيسي اللي هو جرينتش بيعدي هو كمان في قارة افريقيا. يبقى احنا كده عرفنا كل دوائر العرض الرئيسية اللي بتعدي في قارة افريقيا، وعرفنا كمان ان خط جرينتش بيعدي في قارة افريقيا. طيب عايزني بقى اعرف ايه تاني؟ اقول لك عايزك تعرف الجبال والهضاب والانهار. جبال وهضاب وانهار، ايوه. طيب في الجبال هتكلمني عن كم جبل؟ اقول لك هكلمك عن 5 اماكن فيهم جبال. فوق هنا كده دي جبال اطلس. جبال ايه؟ اطلس، يعني في اقصى شمال غرب القارة. جبال ايه؟ اطلس. عكسها تحت في اقصى جنوب شرق القارة هنا كده جبال دراكنزبرج. يبقى احنا في الجبال هنتكلم عن 5 اماكن. فوق جبال اطلس، تحت خالص جبال دراكنزبرج. طيب هنا كده في مصر والسودان وإريتريا جبال اسمها جبال البحر الأحمر. طيب ايه كمان في الجبال؟ اقول لك عندنا جبلين مهمين جدا. في جبل جنب دائرة الاستواء على طول اسمه جبل كينيا، وفي جبل تحت شوية كده اسمه جبل كيليمنجارو. يبقى لما نيجي نتكلم عن الجبال هنتكلم عن 5 اماكن فيهم جبال. فوق خالص جبال اطلس، تحت خالص جبال دراكنزبرج، على البحر الاحمر في مصر والسودان واريتريا جبال اسمها جبال البحر الاحمر، وكمان عندي جبل كينيا وجبل كيليمنجارو. طب بالنسبة للهضاب اقول لك برضه هكلمك عن 5. فوق هنا كده هضبة صغيرة اسمها هضبة الشطوط. هضبة ايه؟ الشطوط، اللي موجودة بين جبال اطلس. طيب وعلى فكرة هضبة الشطوط دي موجودة في دولة الجزائر. الحتة اللي فوق دي الصحراء الكبرى فيها هضاب كتير جدا، فبقول عليها هضاب الصحراء الكبرى. بس دي ما تجيش في الامتحان ليه؟ لان هنا هضاب كتير جدا جدا جدا، منهم مثلا الصحراء الشرقية والصحراء الغربية بتاعتنا اللي في مصر تبع هضاب الصحراء الكبرى. فانا عايزك بس تعرف ان فوق حاجة اسمها هضاب الصحراء الكبرى. طيب اهم حاجة عايزك تعرفها الهضبة اللي هنا كده في الشرق والهضبة اللي هنا كده في النص. اللي في الشرق دي هضبة الحبشة اللي هي اثيوبيا،
والهضبة اللي في النص دي اسمها البحيرات الاستوائية. طب اشمعنى ركز على دول؟ اقول لك لان دول اللي بيطلع منهم مية نهر النيل، وبيجي لي اسئلة كتيرة جدا فيهم. يبقى انا عندي هضبة في الشرق وهضبة في الوسط. الهضبة اللي في الشرق دي اسمها هضبة الحبشة بين قوسين اثيوبيا، واللي في النص يعني في وسط قارة افريقيا اسمها البحيرات الاستوائية. عايزك تحفظ لي اسماء الهضبتين دول جدا، علشان لما يجي لك سؤال في الامتحان ويقول لك اهمية هضبتي الحبشة والبحيرات الاستوائية، اقول له ينبع منهما روافد نهر النيل، يعني المية بتاعت نهر النيل بتيجي من الهضبتين دول، فلازم تركز لي عليهم جدا جدا. قال لك بقى اخر هضبة عندك هضبة تحت في جنوب افريقيا، وهنسميها على نفس الاسم، هتبقى هضبة جنوب افريقيا. يبقى لما نيجي نتكلم عن الهضاب هنركز على كام حاجة؟ 5. هضبة الشطوط فوق ودي صغيرة جدا. عندي هضاب الصحراء الكبرى وهنا معرفش احددها، المهم اعرف ان في حاجة اسمها هضاب الصحراء الكبرى، ومنهم الصحراء الشرقية والغربية عندنا في مصر تبع هضاب الصحراء الكبرى. اهم هضبتين عندك هضبة الحبشة اللي هي اثيوبيا ودي موجودة في الشرق، وهضبة البحيرات الاستوائية ودي موجودة في وسط القارة، والاتنين مية نهر النيل بتيجي منهم. وفي تحت هضبة جنوب افريقيا وسميناها على نفس الاسم، يعني هضبة جنوب افريقيا. وقال لك ان هضبة جنوب افريقيا دي عليها نهرين، نهر هنا كده على ايدك الشمال اسمه اورنج وده بيرمي المية بتاعته في المحيط الاطلنطي، ونهر كده على ايدك اليمين اسمه لامبوبو وده بيرمي المية بتاعته يعني المصب بتاعه في المحيط الهندي. يبقى احنا كده اتكلمنا عن الهضاب وقلنا ان اخر هضبة اللي هي هضبة جنوب افريقيا عليها نهرين، اورنج وده بيرمي المية بتاعته في الاطلنطي، ولامبوبو وده بيرمي المية بتاعته في الهندي. طيب بالنسبة بقى للانهار، اقول لك احنا هنتكلم بس عن 3 انهار. 3 انهار ايوه. ايه هما؟ اول حاجة واهم نهر عندي نهر النيل اللي بيرمي المية بتاعته في البحر المتوسط، واللي قلت لك المية بتاعته بتيجي منين، يعني بينبع منين ومنين؟ اقول له من هضبة الحبشة اللي هي اثيوبيا والبحيرات الاستوائية. طيب تاني نهر نهر الكونغو، ونهر الكونغو ده بيصب يعني بيرمي المية بتاعته في المحيط الاطلنطي. وعلى فكرة مفيش سكان كتير جدا في نهر الكونغو، ليه؟ طبعا لانه تبع الاقليم الاستوائي، فعنده غابات استوائية وبيئة طبيعية قاسية وكمان امراض كتيرة جدا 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 في المنطقة دي، وبالتالي في حوض نهر الكونغو مفيش سكان، يقل السكان، ونهر الكونغو بيرمي المية بتاعته في المحيط الاطلنطي. تالت نهر واخر نهر عندنا نهر النيجر، بيرمي المية بتاعته هنا، فاكر ده اسمها ايه؟ خليج غينيا. يبقى انا كده عندي 3 انهار، نهر النيل اللي بيصب المية بتاعته في البحر المتوسط، نهر الكونغو اللي بيصب المية بتاعته في المحيط الاطلنطي، نهر النيجر اللي بيصب المية بتاعته في خليج غينيا. طيب كده احنا خلصنا التضاريس، يعني اتكلمنا عن الجبال والهضاب والانهار. اقول لك ايوه بس لسه حاجه. ايه هي؟ قال لك عندك شويه سهول صحراويه. سهول صحراويه تحت هنا كده صحراء اسمها صحراء كالهاري، وهنا كده عندنا في مصر بحر الرمال العظيم، ودي عبارة عن سهول صحراوية. يبقى لما يجي لي في الامتحان تحت ويقول لي دي صحراء نقط، اقول له صحراء كالهاري. طب هنا كده ايه؟ اقول له ده بحر الرمال العظيم، واللي بيعرف طبعا في ليبيا بسهل كالينشو. طيب بقى دي كل التضاريس اللي مطلوبة مننا نعرفها عن قارة افريقيا. طب مطلوب مني اعرف ايه كمان؟ قال لك مطلوب منك تعرف الاقاليم المناخية والسلالات البشرية اللي عندك في قارة افريقيا. طب بالنسبة للاقاليم المناخية انت عندك كم اقليم اركز عليه؟ اقول لك 5. طب كم سلالة؟ 2. طب خلينا الاول في الاقاليم المناخية. انت بتقول 5؟ ايوه. اول اقليم تركز لي عليه لو جالي كده جنب البحر المتوسط هنا وهنا، ده اسمه اقليم البحر المتوسط. دي سهلة. طيب مش احنا عندنا دائرة الاستواء في نص القارة؟ ايوه. لو جالي بقى اعمل لي بالشكل اللي انت شايفه ده، يبقى ده الاقليم الاستوائي وشبه الاستوائي، يبقى حوالين دائرة الاستواء في الحتة دي الاقليم الاستوائي وشبه الاستوائي. طيب بقى لو شخبط لك فوق دائرة الاستواء الحتة دي وتحت دائرة الاستواء، يعني الحتة الكبيرة اللي قدامك دي كلها، الاقليم المداري. الاقليم ايه؟ الاقليم المداري الحر اللي هو السوداني. يبقى دائرة الاستواء جنبها على طول الحتة الصغيرة ده الاقليم الاستوائي وشبه الاستوائي، فوقها وتحتها الحتة الكبيرة جدا دي كلها الاقليم المداري الحار اللي هو السوداني. طيب تالت حاجة واهم حاجة،
هنا كده فاكر دي هضبة ايه؟ دي هضبة الحبشة اللي هي اثيوبيا. طب والجزيرة دي اسمها ايه فاكر؟ دي جزيرة مدغشقر. الاتنين دول اقليم موسمي. نعم، اقليم موسمي، ايوه، واوعى تنساهم. يبقى هضبة الحبشة اللي هي اثيوبيا وجزيرة مدغشقر الاتنين دول ايه؟ موسمي. طيب لسه كده اقليم، اقول لك هنا كده تحت في الحته الصغيره دي الاقليم الصيني. يبقى احنا كده في الاقاليم المناخيه عندنا كم اقليم؟ 5. اقليم البحر المتوسط فوق، اقليم الاستوائي جنب دائره الاستواء على طول، طب فوق وتحت دائره الاستواء الحته الكبيره دي الاقليم المداري الحار اللي هو السوداني. اما هضبه الحبشه اللي هي اثيوبيا وجزيره مدغشقر تبع الاقليم الموسمي، الحته اللي تحت الصغيره دي الاقليم الصيني كده وخلاص. طيب بالنسبه لبقيه القاره اقول لك مالكش دعوه، ده اقليم صحراوي ومش عندنا. طيب بالنسبة بقى للسلالات البشرية، انت بتقول لي سلالتين، اقول لك ايوه، القوقازية والزنجية. نص القارة من فوق يعني الصحراء الكبرى والدول العربية والكلام ده السلالة القوقازية. نص القارة بقى من تحت وانت نازل ده كله السلالة الزنجية، ما عدا حتتين تحت صغيرين كده. المهم تبقى انت عارف ان القارة مقسومة نصين، النص اللي فوق قوقازية والنص اللي تحت لو شخبط لك تحت يبقى السلالة الزنجية. دي كل البيانات اللي مطلوبة مننا في قارة افريقيا. طيب ما يلا كده نراجع عليها بسرعة. اقول لك لو جالي فوق وقال لي ده ايه، اقول له ده البحر المتوسط وده البحر الاحمر. اما هنا كده اقول له ده المحيط الهندي، على ايدي الشمال ده المحيط الاطلنطي. طيب بالنسبة للخليجان عندي خليجين، خليج عدن وخليج غينيا. طب بالنسبة للمضايق اقول له عندي 3 مضايق، مضيق باب المندب، مضيق جبل طارق، ومضيق جديد اسمه مضيق موزمبيق. ومضيق موزمبيق ده موجود بين قارة افريقيا والجزيرة دي اللي اسمها جزيرة مدغشقر، ومهمة جدا جدا. طيب بقى بعد كده اعرف ان دي قارة اسيا وان دي قارة اوروبا. حلو جدا. بالنسبة لدوائر العرض الرئيسية اللي عندك اقول له دي دائرة الاستواء، ده مدار السرطان، ده مدار الجدي، اما ده خط الطول الرئيسي اللي هو جرينتش. طب في الجبال والهضاب والانهار عندك كم جبل وكم هضبة وكم نهر؟ اقول له في الجبال هنتكلم عن 5 اماكن، وفي الهضاب هنتكلم برضو عن 5، اما في الانهار 3. بالنسبة للجبال فوق عندي جبال أطلس، تحت جبال دراكنزبرج، على البحر الأحمر جبال البحر الأحمر، أما ده جبل كينيا وده جبل كليمنجارو. طيب هضابك أقول له عندي هضبة الشطوط، الحتة اللي فوق دي اللي هي الصحراء الكبرى فيها هضاب، فبقول عليها هضاب الصحراء الكبرى، ومش هقدر أحدد لأنهم هضاب كتير جدا، لدرجة إن الصحراء الشرقية والصحراء الغربية اللي عندنا في مصر تبع هضاب الصحراء الكبرى. طيب أهم هضبتين عايزك تركز عليهم، الهضبة دي اللي هي هضبة الحبشة اللي هي أثيوبيا، والهضبة اللي في النص اللي هي هضبة البحيرات الاستوائية. ليه؟ لأن ينبع منهما روافد نهر النيل. تحت هضبة اسمها هضبة جنوب افريقيا، وطبعا عليها نهرين، النهر اللي على ايد الشمال اسمه اورنج وده بيرمي المية بتاعته في المحيط الاطلنطي، والنهر اللي على ايد اليمين اسمه لمبوبو وده بيرمي المية بتاعته في المحيط الهندي. طيب بالنسبة لانهارك عندي 3 انهار، نهر النيل وعند نهر الكونغو وعند نهر النيجر. طيب بالنسبة للأقاليم المناخية عندنا 5 أقاليم مناخية، لو جه علم لي فوق يبقى ده إقليم البحر المتوسط، عند دائرة الاستواء على طول حواليها كده ده الإقليم الاستوائي وشبه الاستوائي، أما فوق وتحت دائرة الاستواء في الحتة الكبيرة دي ده الإقليم المداري الحار اللي هو السوداني. أما أهم حاجة هضبة الحبشة اللي هي أثيوبيا وجزيرة مدغشقر الاتنين إقليم موسمي، ركز على الحتتين دول جدا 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 واحفظهم. هضبة الحبشة اللي هي أثيوبيا وكمان جزيرة مدغشقر تبع الإقليم الموسمي، يبقى كده فيهم غابات موسمية اللي فيها أشجار جوز الهند، وكمان يبقى فيهم حشائش السافانا عشان تبقى عارف. طيب تحت خالص كده الإقليم الصيني حتة صغيرة. طيب بالنسبة للسلالات البشرية أقول له عندي سلالتين، لو علم قارة افريقيا من فوق يبقى دي السلالة القوقازية، اما بقى من نص القارة وانت نازل لتحت كده دي السلالة الزنجية، ما عدا الحتة الصغيرة اللي تحت دي تبع السلالة القوقازية. المهم تعرف ان هي مقسومة نصين، فوق قوقازية تحت ايه؟ زنجية. وبكده نكون خلصنا فيديو النهاردة. تحياتي ليكم مستر عطا زكي شحاتو.